سهار بعد سهار تيحرز المشوار. مرة كان الموسيقار محمد عبد الوهاب سهران ببيت عاصر رحباني. تأخر عبد الوهاب بسهرته ببيت عاصي، تأهب للمغادرة مودعا، فقال له عاصي يثنيه عن المغادرة: سهار بعد سهار تيحرز المشوار. تجمد عبد الوهاب بمكانه وهو الذي يتذوق الكلمة، طالبا من عاصي أن يكمل العبارة. فتابع عاصي كتار هو زوار شوي وبيفلوا، وعنا الحلا كله وعنا القمر بالدار، ورد وحكي وأشعار بس سهار. غادر عبد الوهاب بيت عاصي ولم ينم الليل حتى كان هذا المقطع ملحنا كاملا. باليوم الثاني بعد ما سمع عاصي المقطع أضاف إليه: بيتك بعيد وليل ما بخليك ترجع، أحق الناس نحنا فيك، رح فتح بوابي وانده على أصحابي، قلن أمرنا زار وتتلج الدنيا اخبار بس سهار. والنوم مين بينام غير الولاد، بيخفوا وبيروحوا يلملموا اعياد، مدام انك هون يا حلم ملوى الكون، شو هم ليل وطار وينقص العمر نهار بس سهار. اتم عبد الوهاب لحن الاغنية وقدمها لست فيروز. ولما سئل عبد الوهاب عن الذي أعجبه بجملة عاصي قال: حرف التاء، تا يحرز المشوار الذي قام مقام كلمة كاملة بالعامية المصرية، وهي كلمة علشان. فأحب رشاقة العامية اللبنانية في اختزالها التعبير بهذا الشكل الجميل، وكانت رائعة سهار بعد سهار. قديش كلمة كتير عادية بمناخ حلو ممكن تتحول لغنية مليانة عاطفة وحب، قديش دعوة عفوية بسيطة من عاصي شحلت روح عبد الوهاب وما رضي يطلع الصبح بدون ما يكون لحن. كلمة تحولت لغنية، غنية شعلت إحساس عبد الوهاب يلي انساب بألحان رائعة غنتها الست فيروز بعدين، ومنها رائعة سهار بعد سهار. دمتم بخير وفرح وحب. إلى اللقاء. يحرز المشوار سهر بعد سهر تا يحرز المشوار. كتار هو زوار شوي وبيفلوا، وعنا الحلا كله وعنا القمر بالدار، ورد وحكي وأشعار بس سهار بس سهار. سهار بعد سهار تا يحرز المشوار، سهار أو زوار شوي بيفلوا، وعنا الحلا كله وعنا القمر والحكي وأشعار بس سهار بس سهار سهار.
لك بعيد وليل ما بخليك ترجع حق الناس احنا فيك بيتك بعيد وليل ما بخليك ترجع حق الناس احنا فيك رح فتح بوابي وانده على اصحابي رح فتح بوابي وانده على اصحابي قلن قمرنا زار وتتلج الدنيا اخبار بس صار بس صار صار أشعر بس صار بس صار